هاي الدبة متروكة سنة، العام نظفناها، راح نجيها السنة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا علي بن ابي طالب، اويلي لك شني هان؟ ها ويل ربك، المنظر يخوف. هسه حاليا بسط المقطورة، شوف ما تعرف الخلل منين، من الماي. والله العظيم هاي العام ننظفها، والله العظيم. بعد شلون نسبح هاي؟ ما اعرف شلون نسبح كنا. شوف بس بابا، شوف الكمية مال الترسبات هاي. والله العام نظفتها تفاتل العباس. هاي كل سنة احنا لها المعاناة هاي. هاي شوف، حسبي الله ونعم الوكيل. والله العام ما نظفتها، هاي كل سنة انا. هاي شوف مين اجى هذا؟ مين اجى؟ مين هذا؟ انا سويته هذا انا. استغفر الله استغفر الله. نظفه والله كريم. العملية بنجاح، شوفها نظفتها رجعتها شركة. شلون رايكم بالشغل؟ بس ذاك الجو لحيت عليه ما رضى يقوم، بس رجعت شركة.